عايزين نسال يا احمد مثلا ترابيزه زي دي كده سعرها كام؟ دي سعرها 500. طيب وترابيزه زي دي كده؟ توزن اسعار مش بعيد. ده السعر التجاري للتجار. تمام. الترابيزه دي عامله كام؟ ماشي. الترابيزه زي دي كده 500 جنيه. الترابيزه زي دي كده 700 جنيه. الجزامه زي دي كده 1200 جنيه. طيب الترابيزه دي 400 جنيه. الترابيزه زي دي كده 350 جنيه. يعني ما شاء الله ما شاء الله اسعار مميزه جدا يا جماعه. شغل وصنعه حلوه 100 100 وسعر مرتاح جدا يعني. كل اصحاب المعارض لو حد عايز حاجه كويسه خامتها كويسه ونضاره كويسه مكان